عاود عاود، كمل كوكا وعاودها. راني سكرانه. واللي ما عجبوش الحال يدير صبع في ودنو ويبرك على هذا، ها لان باباكم ما هزيش عليا القفه، روحوا تقودوا. داكشي. تيقول لك في الحركة بركه، انت وصلتي للبركه. لا، باقي في الحركه. عاود لهم القصة ديالك مع العجز. العجز. هو راه العجز فاش فيه كنت وفيه. عجوز. حيت مهما الصفة كتجي من اتاي، يعني هي اتاي فيه الحولي، هي الحولي فيه اتاي. Antibiotique. Mais ça. لا، ما تلاحظوش باللي الناس كبار خصنا نعاودوا لهم التربيه. زعما الا كنتي باغي تحلي شي مشكل ما كنحلوش بالضرب ولا كنحلوه ماشي بالعنف صراحه. حلوة بالقسمه. باش كنحلوا. سكر. هذه بغيتكم تحلوها لي وتفسروها لي حيت ما فهمتهاش. ما نقدروش نحلوها لك اخي ميج. قال وراء كل رجل عظيم امرأة، زعما الرجل العظيم راه هو بوك واللي مراه هي موراه يمك، زعما امك فاش كتفيق الصباح كطيب له الفطور. ماشي عظيم انا. طاليا اش كياكلوا سباكيتي باش تكونوا فاهمين. تحياتي اليوم، خليك هنايا. بلادنا الحمد لله كاين كل شيء، كاين الدجاج، كاين البسطيله، كاين كسكسو، كاين القفطان، كاين الجليش، كاين اي حاجة بغيتي، كاين الطنجاوي، كاين اي حاجة بغيتي، فهمتيني، وكاين الملولي en plus. ولا رجاوي؟ رجاوي. انت وداد ولا رجاوي؟ قولي ديما. ودادي. غتربح اليوم، قولي غتربح. ودادي غتربح اليوم. شكون يجي مع من جيتي ال terrain؟ مع ولد مليكة. لا جيتي؟ لا جيتي؟ واحد قال لك، هذاك اللي قال لك واحد الامنيه، وغادي قال لي تولي غني ويشدو يديرو غني. Ça va كوكو، ça va كوكو، ça va كوكو. العام نتوما كتصحابها message. بلال الروينه والبربانه الروينه. سكتي سكتي منافقة، سكتي دابا ديرها مسخة مسخة مسخة، فين عندك كرشك مسخة مسخة، سكتي. شنو الحروف ما مذكورش، وهو كيبان كانه حرفان، ولكن هو حرف لان ال prononciation ديالو un point، بحال قلتي حركة واحده. ما عندناش، ما يمكنش حرف غنقولوا جوج حروف، غنقولوا حرف. وال prononciation ديالها غتسمعوها دابا وتحاول تفكروا معايا واش ممكن نزيدوها شي تحسينات. بحال هكا داير، يعني comme ça ال prononciation ديالو مشى، يعني بحال قلتي حرف مبني على الخلعه. ما هي عاصمة البرازيل؟ ما هي عاصمة البرازيل؟ فينيسيوس. عاصمة البرازيل؟ فينيسيوس. فينيسيوس. للأسف الإجابة تا هي غلطة. اخويا، احنا بحال خرجنا من مدرسه محمد الخامس، دوزنا ال maths داكشي تاع داك العام، زادونا عليه شي شوية الاسئلة وبدلنا التاريخ، كما زادوا في licence زادونا في الاسئلة وحنا ناجحين وهاكي وهاكي لا لا لا. وكما تشوف الاسئلة في المتناول، كي نجحنا كما نجحنا، السياحة كاينه، باب الدرب تيتسنانا، ناجحين كما وهاكي وهاكي لا لا لا. ثم البرطون واحد السلام الحاج اخنوش اللي قال لك بيطور الشباب وبيزيدنا واحد الافادات، وما زادنا والو، زاد غير في المزاد. واش نبخروا حنا العدس نبخروا الفول وحنا راه نشوف حقدت عليك اخنوش، والله حقدت عليك بالله، ما شفتي والو. الانتخابية واش حتى قلصكم الشباب، شفتي الحملة الانتخابية اللي قال لك بين نعاود لكم التربية وبين نزيدكم بزيد الهجاله بزيد البطاله، ما زدتي اخويا، زدتي في l'essence، انا كان ما عندي موتور وزدتي انا، حشومه حشومه. شكرا اخويا. كلينا الزبيب ما فادناش الزبيب صراحة، القرقاع تا هو ما فادناش. دارت عاوتاني الدورة الثانية، الورقة عاوتاني مكة طواف، الثالثة عاوتاني، الرابعة بركة أستاذة، بركة خالتي بركة. وتحطات الورقة الرابعة، جالسين كنحسبوا، ما بقينا كنحسبوا حتى ما خرجنا والو. دابا انا فاش عطاوني سبعة الاوراق الاربعة بلاتي فرقت اللي ورايا، كيسحابني ديال اللي ورايا، ساعة صدقوا ديالي كاملين. ولكن شوف، انا جالس ما كنخرج الامتحان لا والو، ولكن راه درت بقات فيه واحد البنت مسكينه جالسة كتبكي، واخا مخرجه وجالسه كتبكي. شوف البنات سبحان الله ناجحين. باغا. راني تا خالد. بدلت. روح الخالد. لا courage. دوك تغني درك. ايوا صح حضر. إلى تقول: زوجي يعمل في التجارة ويكلفني بتوزيع زكاته كل سنة، وأنا آخذها لنفسي وهو لا يعلم، وأريد أن أذهب إلى الحج لأغسل عظامي. ما يتغسلوش عظامك. والله وتغسليهم في ال volcan وتغسليهم بلا جافيل غير ما يتغسلوا، لأن هذه سرقة. وأريد أن أذهب إلى الحج لأغسل عظامي، فهل يجوز لي ذلك؟ لا يجوز لك. المال تاع الزكاة اللي يعطيك راجلك استأمنك باش تعطيه للفقراء والمساكين والمحتاجين، وهو في باله راكي تمدي في الأمانة. انت سرقتي، الفعل تاع كذا يسموه سرقة، أنت سراقة. وبالك يخدعوك هذو صحاب ما فيها والو، وإن الله غفور رحيم. والله غير تتعلقي من كرعيك. تعاودي تخرجي أموال الزكاة التي استأمنك زوجك، خرجيها كلها، وطلبي سماح واستغفري وابكي على نفسك واندمي واعزمي على أن لا تعودي إلى هذه المعصية، ومن بعد روحي للحج. ربي يعطيك حسن الخاتمة، ان شاء الله تخرج من هذه الدنيا بخير يا وليدي. الله يحفظك. المقدمة ما عشتهاش بيها. L'avenir كيف خصنا السكر. الدلع راه غالي. انا دخلت شفت ال sujet كيما نكذبش عليك، الفقوسه حكمتني. شنو هذا، لومبا ولا بومبا ولا انفجار قنبلة؟ ال sujet ثاني وكل عليه ربي. يما هذا ال sujet vrai ما يديرهاش بيناتنا، وتي يما ونحبك نموت عليك. داروها هذه بالعاني باش شغل يديروا لنا مشاكل، فندير مشاكل في الدار. صعبة جدا. بالماء زمزم وما فريتهاش انايا، اقسم بالله غير ما زمزم هذا. maths واعر بزاف، خوارزمي ما يحلوش يا اخو، والله غير خوارزمي ما يحلوش. الوقت انا خرجت normalement نخرج قبل الوقت. تشوف sujet هذاك ما تقدرش تكمل الوقت يا اخو. sujet صعيب يا اخو، صعيب يخدم ال sujet وما يعرفش يحلو، صعيب كشغل ما تقدرش تفهم، صعيب. ما قلت طويل، انا نجي هو يجري باش نلحق نحلو، ما لحقتش حليته وخرجت retard ونبكي وحالتي حاله. جوزنا ماراطون في 6 كيلومتر. تناولونا les sujets، تناولونا مش احنا تناولناهم. ابو نواس ما يفريهاش، داروا لنا شعر ما بزاف صعيب. تسمى تخلع قبل ما يلحق لك ال sujet، تسمى عرفتو بلي واعر منه، شفتو طاح لي moral ما خدمتش. وجا رسالة ليما يما الباك ما يديرهاش بيناتنا، جا ما جاش الله غالب. الموضوع الاول بقى. الموضوع الثاني شوية حامض شوية. تقرا تدي ما تقراش قادر تدي ثاني parce que ساهل.